ما قدرتوليش. ها pourquoi جانم؟ Pourquoi فريد ربحي؟ Pourquoi عاهرة السويد؟ دوكا خلاص ما قدرتوش، دورتوها signal، ماشي مشكل، عادي. بصح صدقيني عاهرة السويد، ونعاهدك، اقسم بالله ما حنرحمك كي انتي كي فريد ربحي. اقسم بالله غير معاكم حتى تتصفاو وتحبسوا هاد الزبل اللي راكو ديروا فيه. معليش سينياليت، ماشي مشكل، الايامات مازالهم طوال. ها وجهي. تحيا الجزائر. رسالة للناس ديالي، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، ربي يخليكم. وعلى بالي بلي رانا كاع اليد في اليد هكذا. Désabonner الزبل كي فريد ربحي كي العاهرة تاع السويد، هاك فهمني، هادوك هما اكبر فيروس لو يدور في الجزائر. هكذا خوتي العزاز، اليد في اليد، ارمي الما يروح الزبل، parce que هادو هما قسما بالله راهم بداو يتهدموا، اقسم بالله ما بقى لهم. Parce que علاش؟ اللي ما في كرشو التبن ما يخاف من النار. Parce que هما دوكا وجايتهم choc كيفاش رانا ننتقدوا فيهم وكيفاش رانا نجبدوا لهم في خرايبهم وكيفاش راهم يعانيو وكشيدين كرشهم كل دقيقة بحاجة جديدة ليكم. السلام عليكم، please.